ثالث مرة. لا انت تقول نص ساعة بس. نظام نص ساعة. شوي. عايز تشوف الدم. تمام يا ريس مظبوط. اسمع عليه بس هو موجود يكمل هو صار. لا الجنب الثاني. لا يا ريس.
كمان تمام يا راجل.
لا بدو ما فيش ولا حاجة لا. هو في نصفتين جنب الشمال ونصف جنب اليمين والنصف في البطن اللي هي في البلاوة قدام. انت نايم صح؟ جنب الشمال. تمام معاك. ماشي. ماشي. دي بس تتكلم في البريك.
لا بس رايح على يمين على قلب شمال قلب يمين أهان بس أنا يمين عشان أحسن يا
تمام. لا لا لا